لك ها طنوش. اقول لك لقيت لك شغله حرام. حرام؟ انا اموت على الحرام. شني؟ كل السهلة، ربع ساعة تحصل لك 50,000. بداع طنوش؟ اي بداعتك. ربع ساعة، ربع ساعة، ربع ساعة. ربع ساعة، ربع ساعة، يعني بالساعة حصل 200. اي 200 دق فلوس. الله الله، عاد صمتك بشعر. يلا اصمت. هاي ليش تضرب لك؟ مو قلت لي شعر؟ ها يلا، فيتر صرت يا ناس والعيشة قشرة، وين اللي يضب الروح بسبانة 10. الله، شنو الشغل هذا؟ قل لي شنو، ايش راح نشتغل؟ شوف، راح اخليك تشتغل حالوف. ولك حالوف شني؟ اول مرة اسمع بشغلة اسمها حالوف. واحد يريد يشاهد بالمحكمة، نحلف له كذب ونحلف له بالقرآن كذب ونحصل فلوس. يعني هاي شغلتنا، احنا نوقف بباب المحكمة، يا اهل يريد له شاهد كذاب، احنا طب نحلف بالقرآن كذب. اي. يعني هاي المهنة اسمها حالوف. اي. يلا نشتغل، شكو بيها؟ دق فلوس. انت تخاف؟ لا ما اخاف. أنا بغير. قوم قوم. اقول لك هذا اجى واحد. ها شو تريد؟ السلام عليكم. عليكم السلام. قالوا اكون انا حواليف. انت خو مو بالدولة؟ لا مو بدولة. اي وصلت انا وطنوش اكبر حواليف وكذابين. اريشاد مضبوط. ايش قد تدفع؟ ادفع 25. لا، تعطينا ب 100 نحلف لك بالقران وبالعباس. يعني كل واحد 50,000. ايه. ياخذ. كل واحد 50. انت تحلف بالعباس؟ ايه بالعباس. ابويا هو هذا اللي اريده. يلا. يلا احنا شواهد. يلا. يلا امشي. حضرة شواهيد، ككاوي لقينا صندوق عرق بسيارته، هذا الصندوق الككاوي لو لا؟ لا سيدي، مو الككاوي. يعني انت شفته بعينك؟ وكلام الله سيدي والقران والفرقان والملائكه، انا بعينه هاي شفت واحد جاب صندوق مال عرق حطاه بسيارة ككاو، ككاو ما يدري. يعني متاكد؟ اي والقران سيدي. اسمع. وانت شفته بعينك؟ اي سيدي، انا شفته هاي عين، جاب الصندوق العرق او خلاها بسيارة ككاوي. جيب لي القرآن هسه احلف فيه، جيب. تمام، انتم طلعوا برا وككاوي يطلع فراج. ها بشرو. اخوك فراج. هلي. اقول لك بس احنا حلفنا هواي، مو مال 100,000. ايش قاعد تردون؟ 200. 200. ايوه عمي، صار لنا ساعة نحلف جوا قبل صدق يعني. حتى حتى قام يصدق.